السلام عليكم متابعينا الكرام. لو سألنا نفسنا ايه اكتر الحروب قوة وشراسة، اغلبنا هتكون اجابته الحرب العالمية الاولى او الحرب العالمية التانية او حتى حرب الخليج. ولكن المفاجأة ان اقوى الحروب هي حروب النمل، ودي قصتنا النهاردة. معاكم محمد خليل من قناة سؤال لولبي، وكل حكاية وليها بداية، ما تيجي نشوف. النمل من أقدم الكائنات اللي موجودة على الأرض، ونشأت قبل حوالي 160 مليون سنة، وبفضل تعاونها مع بعضها أصبحت من الحيوانات المهيمنة على كوكبنا. النهاردة وصل أنواع النمل أكثر من 16 ألف نوع مختلف، بمجموع ما يساوي 10,000 تريليون نملة، والنسبة دي بتشكل حوالي 20% من الكتلة الحيوانية اللي موجودة على الأرض. النمل ليه حياته الخاصة اللي بيغلب عليها طابع التعاون، اللي من غيره يبقى من أضعف الكائنات. النمل من الآخر ما يعرفش يعيش لوحده، وبالتعاون ده بيبنوا مستعمرات ويزرعوا ويطيروا على الحيطة ويعوموا في المية ويعملوا كل حاجة. بصراحة النمل يعتبر أول من اخترع حكاية المؤايدة والتخصص في المجالات. انتوا مجموعة الصيد تمام، انتوا مجموعة العمال تمام، وانتوا اللي هتدافعوا عننا، وانتوا اللي هتاكلونا، وانتوا اللي هتخدمونا. كله عارف دور، ولو هيموت في سبيل تحقيق الدور ده عادي، مفيش مشكلة، كله في ده المستعمر. بخلاف المهمات اللي فاتت دي، فالنمل زي أي كائن حي بيحصل خلافات بين أنواعه المختلفة، وبالتالي بتحصل حروب ونزاعات، وأغلب الأحيان بتنتهي بالموت. فيه أنواع من النمل نازي في نفسه كده، مهمته في الحياة هي الحرب والاستيلاء على مستعمرات الأنواع التانية، وده نوع اسمه نمل الحرب. النوع ده ليه جيش ونظام في الحرب، وساعات بيضم أكتر من 200 نوع مختلف. النوع ده مش بيبني أعشاش، ولكنه بيعيش رحالة زي البدو كده. في الهجوم بيتشكل النمل على هيئة أعمدة بيوصل طولها أمتار، وبيتم تقطيع الضحية مهما كان. نمل الحرب لما بيهجم على مستعمرة بيدمرها تماما، وبيسرق اليرقات اللي موجودة فيها، ودي وجبته المفضلة، ومن مستعمرة للتانية ومفيش راحة. نمل الحرب بيتصرف كوحدة اجتماعية، والطريقة دي فعالة بشكل كبير، وهجومها بعدد كبير هو اللي بيرجح كفتها دايما في القتال. والسرعة في الهجوم مش بتدي فرصة للأنواع التانية تجهز نفسها، وبتكون دايما الطرف الأضعف. مع كل الوحشية دي لنمل الحرب، لكنه مش بيحارب بعضه. مثلا لو اتقابل مجموعتين من نفس النوع بيمروا من خلال بعضهم، أو كل سير بيمشي بعيد عن التاني. لو مفيش طريقة لمنع الهجوم ده، فالنمل ساعتها ممكن يختفي عن الوجود. هنا بتقوم بعض الأنواع بإخلاء أعشاشها من اليرقات والمخزون بتاعها، وبعد الهجوم بترجع تاني. وفي أنواع بتقوم بعمل مخابئ خاصة بيها. كل المحاولات دي بيقوم بيها النمل، لأن القتال مع نمل الحرب غير مجدي بالمرة، فالنتيجة معروفة. وفي بعض الأنواع العمال بتكون رؤوسهم مربعة وكبيرة شوية، بيستخدموها لسد مداخل الأعشاش ضد الهجوم، فساعات النمل المهاجم بيزهق ويمشي. مع كل الشراسة دي مش كل النمل بيخاف. في أنواع مش بتخاف أو بتعرف تواجه نمل الحرب، والنمل ده هو النمل قاطع أوراق الشجر، وده بيعيش في مجتمعات كبيرة جدا ومعقدة. يلا بينا نتخيل معركة بينهم. نمل الحرب كالعادة بيشكل أعمدة طويلة بأعداد كبيرة، لكن سرعان ما بيستعد نمل الشجر للتصدي للهجوم. يبدأ يكون دفاعاته، وبتكون خطوط بتوصل لأمتار بالطول والعرض، وبتبدأ المعركة.
مش بس الجنود اللي بتشارك في المعركة، حتى العمال الأضعف بتبدأ تساعد وبتقوم بقتل نمل الحرب اللي شارد عن الطريق. على الرغم من الدفاع القوي والمنظم والاستجابة السريعة لنمل الشجر، إلا إن نمل الحرب بيتفوق عدديا، وفي أغلب المعارك بيقدر نمل الشجر من صد الهجوم، ولكن الخسائر بتكون كبيرة جدا وبيكون عرضة للانهيار في أقرب هجوم. بغض النظر عن اللي فاز في المعركة، فالخسائر من الطرفين مهولة، الآلاف مقتولين في ساحة المعركة. نقدر نقول هجوم نمل الحرب دايما بيتبعه الموت. النمل بينضرب بيه المثل في العمل والجد والاجتهاد، ولكنه زي أي كائن حي في أنواع انتهازية والشر بيتغلب عليها، وده دافع دايما للتطور للحفاظ على النوع، وده اللي بيحصل مع البشر برضه. ودي كانت حكايتنا النهاردة، وإلى اللقاء في حكاية جديدة. ما تنسوش الاشتراك في القناة.